أهلا بيكم في كايرو جاردن. النهاردة هنتكلم عن زراعة الطماطم من البداية للنهاية. أول حاجة هنبدأ بالبذور. في كذا طريقة لزراعة الطماطم، أحسنهم إنك تشتري بذور تكون كويسة من محل متخصص في البذور. الطريقة السهلة إن أنت بتقطع أي طماطماية عندك وبتحطها في الأرض وبتحط طبعا مية عليها، بتطلع زرع. دي طريقة. طبعا الطريقة دي مش أحسن طريقة. أحسن طريقة هي إن أنت تشتري بذور معروف مصدرها ومعروف أنت جايبها منين. أنا مثلا عندي أنواع كتير من البذور. أنا بحب أجرب الطماطم. مثلا ده نوع اسمه جاردنرز ديلايت. جاردنرز ديلايت ده نوع مشهور جدا بره، يعني الناس كتير قوي بتستخدمه. ده مثلا اسمه ميني بيل، ده تشيري توميتوز، يعني طماطم صغيرة. ده نوع من الطماطم برضو شكله مختلف، ودي طماطم لونها اصفر بتبقى تشيري توميتوز برضو. على فكرة في انواع كتير قوي بره، يعني احنا هنا بس عندنا انواع قليلة. في حاجة مهمة لازم تبقى عارفها، هي ان كل انواع الطماطم مختلفة. كل بلد بتعمل انواع معينة بتتناسب مع المناخ بتاعها. ففي مصر مثلا في انواع كتير من الطماطم معظمها بيتوائم مع الظروف المناخية بتاعت مصر. في كل بلد وزارة الزراعة اللي فيها أو الجهة المسؤولة عن الزراعة اللي فيها بتحاول تطور أنواع من الطماطم بتعيش في الظروف المناخية للبلد. فطبعا لازم تاخد بالك من ده لما تجيب بذور من بره. يعني أنا مثلا لما بجيب بذور من بره زي البذور دي، في أنواع منها ما بتشتغلش هنا في مصر، بتموت على طول من الحرارة وبتتعب جدا في الظروف الجوية بتاعت مصر. فدي نقطة لازم تاخد بالك منها. وفي أنواع بتبقى مقاومة للأمراض، مش كل الأمراض طبعا بس معظم الأمراض. طبعا لو انت عايز تطلع طماطم كهواية مش فارق معاك قوي الموضوع ده، اي بذرة طماطم هتشتغل عندك وهتبقى كويسة جدا وما تشغلش بالك بكل الكلام ده لو انت واخد الموضوع هواية وبتجرب انواع كتيرة. لازم تبقى عارف المعلومات دي. طبعا انت ممكن تخلي حد مثلا لو مسافر بره يجيب لك معاه وهو جاي، او طبعا ممكن تزرع الانواع اللي موجودة هنا. في طبعا هنا اهم حاجة بقى في موضوع الاورجانيك. الناس كتير قوي بتزرع في البيت وبتقول ان هي بتزرع اورجانيك، او بتزرع مثلا على السطح وبتقول ان هي بتزرع اورجانيك. اهم حاجه بس في الاورجانيك ان هو يكون البذره نفسها جايه من طماطم اورجانيك. ودي برضو حاجه شائعه، ان في ناس كتير قوي بتزرع طماطم وتقول دي اورجانيك وهي تكون جايباها من محل مثلا، لكن هي مش اورجانيك لان هي طالعه من محل والمحل ده بيزرعها وبيحط كيماويات وعادي جدا، فهي مش اورجانيك. اورجانيك معناها ان الزرعه الام اصلا اورجانيك وما تحطلهاش كيماويات خالص ولا مبيدات حشريه، فالبذره بتاعتها بقت اورجانيك برضه. طبعا دي حاجه مش مهمه خالص اورجانيك او مش اورجانيك، بس في ناس يعني بتبقى مهتمه بالموضوع ده. ده نوع كويس جدا اسمه سويت ميليون، ده اللي انا زرعه عندي، ده اللي موجود في الصوره. ده بيطلع طماطم كتيره جدا وكلها تشيري توميتوز، يعني طماطم صغيره. دي بالنسبه للبذور. قلنا في طريقتين. في طريقه عاديه خالص ان انت تجيب اي طماطمايه من المحل، هتقطعها نصين وتحطها في الارض هتطلع لك البذور بتاعتها، او تفضي حتى البذور اللي جواها وتحطها في الارض هتطلع لك زرع. تاني حاجة التربة احنا اتكلمنا عليها قبل كده، في لينك دلوقتي على الشاشة دوس عليه لو عايز ترجع للتربة. بس في حالة الطماطم احنا بنحط حاجة زيادة وهي الكالسيوم، لان طبعا الطماطم ساعات بيجي لها عفن في الثمرة نفسها، الثمرة بتاعت الطماطم. العفن ده بيبقى من نقص الكالسيوم. الكالسيوم بتزوده ازاي؟ ممكن تجيب قشر بيض وتنشفه شوية في الشمس، تضربه في الخلاط وتحطه في الارض قبل ما تزرعه بمثلا اسبوع او اسبوعين او شهر. كل ما يبقى مده اطول يبقى افضل. ده بيدي كالسيوم للارض. او ممكن تشتري اكياس كالسيوم من عند اي محل حاجات زراعيه. خلينا نتفق ان كل الحاجات اللي انا بتكلم عنها دي لازم تشتريها من محل ادوات زراعيه، وهم بيبقوا عارفين. طبعا انت لو قلت له انا بزرع طماطم ومحتاج كالسيوم هيدي لك الكالسيوم اللي انت محتاجه. بعد كده زي ما انتم شايفين بتطلع البذور. اول ما بتطلع البذور ممكن تزرع الاول البذور كلها في شاليه واحده او في قصريه واحده صغيره. بعد كده اول ما يكبروا شويه بتحط كل واحدة منهم في شالية لوحدها. ليه بنحطها في شالية لوحدها؟ علشان تكبر وتبقى جذورها أقوى، وكل ما تكبر تحطها في شالية أكبر، تفضل تنقلها في شالية أكبر في شالية أكبر لغاية لما توصل للشالية النهائية. خلال زراعتك للطماطم، الطماطم بتطول، فلازم تجهز نفسك إن يبقى فيه خشبة أو بوصة زي اللي أنا حاططها هنا دي. كل ما تطول تربطها في البوصة علشان ما تتكسرش من الهواء الجامد. كل الحاجات دي بتبقى موجودة عند أي محل أدوات زراعية. دي بتخليها لك طالعة بشكل مستقيم، وأي حاجة تطلع من الجنب زي الفروع الجانبية زي اللي في الصورة بتشيلها علشان تفضل تطول معاك وما تتقلش
وما تتكسرش. الافضل والزرعه لسه صغيره تقطع الورود بتاعتها، انت عايز الورود لما تكبر، ما تبقاش وهي صغيره، عشان طبعا ما تديش كل الطاقه بتاعتها للثمره وهي لسه صغيره وما تقدرش تستحمل. بعد كده هنتكلم على الحصاد. انت لما بتطلع معاك اهم حاجه تحمي الطماطم من الشمس القويه، يعني تحطها في الشمس، بس لو الشمس قويه جدا غطيها عشان ما تتحرقش. اول ما تلاقي طماطم حمراء، لو بدات العصافير تاكل الطماطم الحمراء دي، وده مش بيحصل كتير بس لو حصل، ممكن تغطي الطماطم، او ممكن تقص الطماطم وتحصدها على طول وهي لونها اصفر قبل ما تبقى حمراء وتحطها، هي هتحمر عندك على الترابيزه. لو حطيتها على ترابيزه او على اي حاجه هتحمر على طول. بتمنى يكون الفيديو ده ساعدك. سؤال النهارده هو: هل جربت تزرع طماطم قبل كده؟ لو جربت تزرع طماطم قبل كده، زرعتها من الطماطمايه قديمه ولا زرعتها من بذور اشتريتها؟ اكتب الرد في الكومنت. ولو عجبتك الحلقة اعمل لايك وسبسكرايب علشان يوصلك كل الفيديوهات الجديدة بتاعتنا. ولو حابب تتفرج على الصور اللي انا بحطها، ممكن تتابعنا على الانستجرام، انا حاطط اللينك في الديسكريبشن. انا بحط صور كل يوم. شكرا، واشوفكم في الحلقة الجاية من كايرو جاردن.